صباح النور البنات، اهلا وسهلا بكم، مرحبا بكم. فيديو جديد غنشاركوا معكم directement الفطور ديالنا. السلام عليكم. سلام. الفطور ديالنا البغيريرات بالزبيده بلديه، vraiment بلديه، جابتها لي الوالده، ارسلتها لي مع حمزه، وعسيله، عسيله حره. Voilà. حمزة راه تاني غمس في الزبده. Le beurre Alors, mou. comment tu trouves le beurre ديال مي؟ Trop bon. J'adore. قهيوه مكشكشه. خصني Tu peux verser, bébé, un verre, s'il te plaît? شوف شوف شوفوا على قهوة هذه، ما كاين لا pressé ولا حريصي ولا ما نعرف شنو. يلا جيبوا لي احسن ماكينة ديال القهوة ما تعطيكمش القهوة هذه. اختي، شوفي لي اختي، بغيتو الطريقة نديرها لكم في الفيديو الجاي. Café à Hamza. آه، كافي حمزة اللي ولا كيديرها، صافي تعلمني ولا يديرها من بيض الزرا مقاده. Qu'est-ce qu'elle est bonne. راه وصلت في النص وانا نفكركم، قلت ضروري ندير لكم. غادي تسمح لي على الحالة راه يلا فايقه. المهم اليوم غتشوفوا معايا la boutique، ندير لكم visite فيه، المشروع ديالي الجديد في المغرب، هو باش غنعيش وغناكل الطرف ديال الخبز ولا دايرة كاينه في الدار، لان اليوم الحد، اليوم السبت، سمحوا لي. Voilà الفطير ديالنا المتواضع. دابا جيت كنديرو بيضات مسلوقين، mais ما بقاش عندنا، voilà بقاش عندنا البيض. ولكن قبل البنات ما نوريكم المشروع ديالي في المغرب، في مراكش بالضبط، مرحبا بكم نهار الافتتاح وغتكتشفوا معايا شنو غندير فيه. غادي نذكركم بانه راه كاينه ناقص 60% وناقص 50% في الكولاجين. الكولاجين شنو الدور ديالو؟ كي estomper لينا التجاعيد، كيعطينا نضاره للبشره، كيعطينا la brillance ليها، وكي كتولي عندنا بشره صحيه. D'accord البنات؟ Et les enfants, chut, je suis en train de parler. D'accord البنات؟ كيعالجها لينا من الداخل، كيعوض لنا الكولاجين اللي كنقصو à partir de 25. D'accord؟ هذا راه ماشي غير كولاجين عادي، هو كولاجين و acide hyaluronique وفيه le zinc وفيه حتى ال vitamine C اللي كينقي البشره. احسن كولاجين. ودخلوا شوفوا الناس اللي عطاو les avis ديالهم في ال site في فرنسا، راه كاين site في فرنسا ودابا ولا حتى ال site في المغرب. وانا غندير لكم عليه فيديو بوحدو باش نشرح لكم كيفاش دوزوا ال commande ون partager معكم، mais pour l'instant نخلي لكم ال site ديال المغرب في اول تعليق في صندوق الوصف. ما تخلصوا la commande ديالكم الا حتى تجيكم قدام باب الدار عاد خلصيها. D'accord؟ عندنا الكولاجين اللي هو اليس مانسور، pardon، اللي اليس كولاجين، كتاخذوا جوج ديال les gélules يوميا، كيدي شهر هذا، وعندكم ناقص 60% اللي خديتو ال pack ديال ثلاثه. كنصحكم ال pack ديال ثلاثه. عندنا اليس مانسور الناس اللي باغيين يضعفوا. D'accord البنات؟ الناس اللي باغيين يضعفوا وجربوا كل شيء، رياضه، ريجيم، والو، هذا تقدروا تضعفوا به، كيساعدكم بزاف انكم تضعفوا. غير associez معاه الصيام المتقطع. ممنوع على الحوامل، ممنوع على المرضعات، وممنوع على les mineurs اللي قل من 18 عام. D'accord البنات؟ هذا تا هو راه فيه ناقص 50%، ولا خديتوا ال pack ديال 4 راه عندكم فيه ناقص 60%. D'accord؟ الارسال عندكم فابور في المغرب. D'accord؟ الارسال عندكم فابور في المغرب، حتى كيوصلك باب الدار عاد تخلصيه. الناس ديال فرنسا، بلجيكا، ايطاليا، العالم كامل، فين ما كنتي في العالم، ميريكان، كندا، فين ما كنتي ممكن ت commander من ال site ديال فرنسا. كنخلي لكم صندوق الوصف واول تعليق. والناس اللي ما كيعرفوش يدوزوا من ال site في المغرب ممكن تدوزوا في les واتساب اللي كنخلي لكم، جوج ديال les vendeuses كيتجاوبوا معاكم، كيجاوبوكم. غير هو الخلاص par virement، باللي كتخلصي كترسلي ال reçu ديالك، كترسلي المعلومات ديالك، السمية والكنية والهاتف والمدينة و l'adresse ديالك exacte، وكيرسلوا لك la commande ديالك. الا دوزتيها دابا مثلا غيرسلوها لك نهار الاثنين. صافي. شوفوا البنات، نضم لينا الكخاب، الدراري الصغار كيحمق على les crêpes. شوفوا، انضم لينا الى الفطور. Voilà، هذا هو الفطور ديالنا المتواضع البنات، profitez-en. حمزة تا هو تياخذ le collagène. السيروم بغيت ن partager معكم mais ما بقاش. السيروم كيعطي la brillance، تا هو واعر السيروم، واحد ال sérum anti-âge, anti-rides، mais تقادا. حمزة تيديرو، انا تنديرو، mais pour l'instant il est épuisé. نهار يدخل المغرب والفرنسا، نهار يدخل المغرب والفرنسا غادي نعلمكم ان شاء الله، mais كياخذ على الاقل شهرين مع laboratoire. دابا حنا باقيين كنتسناو فيه يخرج. D'accord البنات؟ يلا نخليكم دابا مع مشروعي الجديد ومع la boutique، نتمنى يعجبكم. سمحوا لي غادي تسمعوا الصداع بزاف لاننا في اكبر شارع في مراكش. سمحوا لي بزاف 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 بزاف. Viens. Ouais, vas-y. سلام, ça va؟ الحمد لله وبالتوفيق من الله، الحمد لله قدرنا نلقاو بوتيك في مراكش. الحمد لله. Bientôt deux commerçants à Marrakech. Marrakech. On a quitté la France pour le Pour le Maroc. Maroc. وجينا ن investir يو في المغرب، في بلادي، ن investir يو ونخدموا في المغرب. Et franchement, voilà. Et ça fait 3 mois. Aucun regret d'être Pour parti. l'instant, Voilà, 3 pour mois, l'instant. ما كاين حتى شي الحمد لله، tout va bien. رب العالمين. غادي نبارطاجي معكم الحانوت boutique boutique. بوتيكين، deux boutiques. Deux boutiques. Deux boutiques، ونبارطاجي معكم الواجهه، نبارطاجي معكم كل شيء. فقط دعواتكم في الاصلاحات يا ربي. عرفتي شحال الاصلاحات تابعين مني؟ الحمد لله. درت ال devis هنايا صراحة باش نصلح هذا المحل. انا غندير لكم فيه visite. درت جوج ديال ال devis، mais c'est trop cher. لا. Cher، مراكش c'est trop cher. Très cher. عقبت استعنت بولاد مدينتي، ولاد طلع سرا، هما اللي غادي يوقفوا لي ان شاء الله على هذا الشيء. داروا لي ال devis، داكشي زوين الحمد لله. يعني ثمن يعني بالنسبة لي ثمن مغربي، لان الثمن اللي شفت الاول هذاك ثمن اكثر من فرنسي، حتى الفرنسيين ما يديروش لي هذاك ال devis، vraiment غلاو عليا. دابا مزيان الحمد لله. يعني باش غندير البلاكه ديال ال publicité، وباش ندير rideau من هنايا وندير rideau من هنايا وندير هنايا القبص وندير و l'installation ديال l'électricité وهذا، الحمد لله. OK، الحمد لله. هنايا ما عرفتش غندير في باش ندير ال carrelage ولا ما نديروش، je sais pas. المهم راه غير location، ما شريتش انا هذا المحل، غير كاريه، يعني كريتو بثمن غالي. المهم راكم عارفين مراكش الاثمنه فيها غاليه، mais ماشي مشكل. ما غنبقاش ندير لكم البلا بلا. ديروا like للفيديو، حطوا commentaire وشنو بانت لكم في هذه الخطوة هذه. بالنسبة شنو غندير في المحل، اش غندير في المحل؟ Va vendre quoi ici? Je sais pas. Va vendre quoi? On va vendre quoi déjà? Ah, on a pris comme ça, je crois. Non, on va rien vendre, non? On va Restaurant. vendre quoi? Restaurant? Non. Non. Ah non, pas restaurant. اش غنبيعو هنا بعدا؟ عطيني افكار شنو غنبيع. انا شديت J'ai pas حالتي. d'idée, on verra. On verra. En tout cas, vous êtes les bienvenus. Hein. مرحبا بكم. Vous êtes les bienvenus. مرحبا بكم كاملين عندنا. المهم البلاصة حنا اللي فيه، حنا راه ورا الاحباس. ها انتم الشارع ديال الاحباس، حنا الشارع الاخر اللي سميتو شارع، حنا في المسيرة 1 هذه، je pense المسيرة 1 هذه. البوتيك ديالي كاين في عمارة الرجاء، معروفه. اللي قلتي لي طاكسي اي واحد عمارة كيف تحطوا الموتورات ديالكم. الناس ديال مراكش مرحبا بكم، مرحبا بالناس ديال المغرب كامل من طنجه للقويره. نهار نفتح مرحبا بكم ان شاء الله. غادي نقول لكم ونضحك معكم. بالنسبة شنو غندير في المحل، غندير فيه les produits ديال اليس باغي كاملين غيكونوا هنايا. OK، ال produits ديال اليس باغي غيكونوا ان شاء الله هنايا disponibles à disposition ليكم. جيو فين ما كنتو في المغرب خذوهم. غادي يكونوا les bijoux acier inoxydable. شوفوا مثلا هاد المكانة هذه درتها في البرومو هاد ال week-end ب 90 درهم فقط، 90 درهم. تصوروا 90 درهم هاد المكانة هذه، 90 درهم باش درتها. بلا ما نقول لكم السمية راكم نتوما معايا عارفين. D'accord البنات، ندير لكم les bijoux، ندير لكم الحوايج، وندير لكم لي سميتو. فراسكم كنت كنفكر ندير واحد الحاجة اخرى، ولكن ما غنبداش بها في مراكش، غنبدا بها شي مدينة اخرى، اللي هما هي الحوايج ديال les marques occasion، يعني deuxième main. فراسكم حتى هي كدير هاد القضيه، وفكرت نديرها في المغرب، يعني ندخل لكم حوايج ديال فرنسا ونبيعهم لكم هنايا، ولكن ما عرفتش غنديرهم ولا ما نديرهم. راه باقي كنقول ونقدر نديرهم نيت في هذا المحل ولا ما نديرهمش. المهم c'est pas fini، زعما باقا هاد الفكرة هذه عندي في دماغي وعاجباني نديرها، لانني انا كنت كنبيع دائما في القديم، تنخرج نمشي نبيع في القديم. J'adore هاد الحرفة هذه، d'accord. انا هذه التجارة عزيزه عليا، d'accord. نقدر ندير هاد القضية هذه، قولوا لي نتوما واش نديرها لكم ولا لا. الحوايج occasion، les marques بثمن مناسب، deuxième main، qualité زوينه، لا في السبرديلات لا في الحوايج، للبنات الصغار، للكبار، العيالات، الرجاله، كل شيء. ولكن ما عرفتش ندير هذا المحل ولا لا، لانكم هذاك النوع ديال الحوايج تيبغي البلاصه، كيغدي بلاصه، d'accord. ما علينا، نبقى نبلا بلا عليكم. دابا غنعطيكم ندير لكم visite في المحل ديالي، استعدوا معي. قولوا لي مبروك اختي، قولوا لي الله يسهل عليك، وقولوا لي عرفتي راه عندي واحد امل كبير في هذا الحانوت هذا. شوفوا بعدا الواجهة ديالو هي هذه. هذاك راه كتبت نحيدو، شي بان لكم سنة شو هذاك راه كتبت نحيدو، ولكن غالي هنايا، خاصني واحد 10000 درهم باش ندير بحال هذا، فهمتوني؟ عقبت قلت je laisse tomber وغادي نصبغو بال drapeau ديال فرنسا، يعني الاحمر والابيض وهذا، لان غيكونوا produits ديال فرنسا اللي هي OK. هادشي اللي قال لي مخي. قولي لي نتوما واش عندي صح ولا لا. هنا غندير واحد ال rideau، هنا غندير واحد ال rideau ب les produits كاملين هنايا، لان حدايا قهوة هنايا، وغندير واحد ال rideau هنايا هنايا ثاني اما produits كاملين ولا غير لون واحد باش نقدر ندير publicité. نقدر ندير هنا غير لون واحد وهنا ندير les produits كاملين اللي غيتباعوا هنا في المحل، d'accord. نتوما غير شوفوا معايا الله يرضي عليكم وعطيوني افكاركم. هنا هذا هو الحانوت، شفتوا هما هي جوج، شفتوا هنا الفوق، عندي الفوق غادي نوريكم، عندي التحت الفوق ما شاء الله. ها هما هاد كنت بغيت نحيدها، OK، كنت بغيت نحيدها وندير الالومنيوم، ولكن الدري اللي شفت من القلعة تبارك الله عنده افكار زوينه، قال لي لا، بلا ما تحيدها، قال لي غنغسلوها ونحكوها غتولي زوينه، وخصوصا ان هذيك الاخرى كانت غتقام عليا ب 1500 اورو، مليون ونص، فهمتوني؟ يعني نقصت عليا ثاني مليون ونص، d'accord البنات؟ هذا هو المحل، نوريكم. ها انتم، ها انتم، ها قدام المحل. شوفوا، تحطوا مطركم كاملين، تحطوا مطركم هنايا، كيف تحطوا مطركم هنايا حدايا القهوه. شوفوا الاتساع كامل تبارك الله، نخرج لكم السلعة هنايا. شفتوا؟ هذا هو المحل ديال مراكش البنات، كبر بزاف من ديال القلعه. عندي ديال القلعة ما صورتوش لكم، شي نهار ان شاء الله نصور لكم. هنا فين غندير ال rideau، دار لي الدري ال devis. شوفوا انايا هنايا هذه غنحيدها، التخربيق كله غنحيدو، d'accord البنات؟ هذا هو اللي قلت لكم غنحيدو. كنت باغا ندير هذا، ولكن اختي الغلا، انت باش ندير عاوتاني هذا ونعاوتاني نحيد هذا ونبدل ال carrelage، عرفتي راه تقامت عليا تقريبا ببرطمه في السكن الاقتصادي، وانا c'est juste location، يعني ماشي ديالي. وكان ديالي ما جنان فوق كما تيقولوا، d'accord؟ شفتوا البنات؟ هذا هو المحل. دابا راه مهرتك، راه كنتسناو في الدراري يجيو باش يبداو les travaux. ها هما جبتهم معايا البارح من القلعه، راني مشيت للقلعه. راه الحمد لله يعني وليت تنسوق في المغرب، واخا السوق هنايا شوية صعيب، mais صافي قلت نسوق ضروري، ما غنبقاش انايا قاعدة هنا. غندير لكم بلاصة ديال ال essayage هنا فين تجيو تيسيي حوايجكم، غادي نقادها لكم bien sûr، ne vous inquiétez pas، شي ما غيبقاش. ندير لكم هنايا ال essayage. هنا كاين واحد بحال حسبكم الطواليت وداكشي، ولكن غيكون privé، ما نعاودوش. غادي نبدل واقيلا الطواليت، ندير هنايا واحد اللافابو البنات اللي غيخدموا معايا هنايا. المهم الدنيا راه معالكه، mais bon ماشي مشكل. جينا في شارع زوين يعني معروف، غتعرفوا نتوما، يعني دغيا يجيكم سهلة تجيو. هذا هو الكراج الثاني. المهم راه مفتوحين على بعضياتهم، OK؟ هنا قلت غندير لكم les produits de Alice Paris، هنا ندير لكم les bijoux، هنا كله نديروا لكم حوايج، d'accord؟ شوفوا البنات، شوفوا هنا راه التويت مع القباص، راه غيبدا واقيلا اليوم التويت معاه، OK؟ شوفوا هاد الدخيله هذه غندير فيها السلعة كنظن. شفتوا؟ شوفوا الدنيا مزعله كانيت نيت نيت. شفتوا؟ انا ما عرفتش شنو كاين الفوق، والله يا اختي ما عرفت شنو كاين الفوق. voilà البنات، هنا الدريجات ما عرفتش شنو غندير ليهم، عطوني افكار. هذه غنحيدها، OK البنات؟ عطوني افكار. هنايا كنت باغا ندير ليها ال marbre، mais جاني غالي بزاف ال marbre. عطوني افكار ديالكم شنو ندير ليها، d'accord؟ هنا الفوق هنا غندير بيرو ديالي، ندير clima، ندير بيرو ديالي هنايا. تما فكي ال routeur ديال Orange. نشعل الضو، فين هو الضو؟ voilà هاني شعلت الضو. هنا ندير بيرو. هنا صراحة ما نكذبش عليكم ما غندير والو، يعني هنا يتحك مزيان الزليج وتغسل داكشي ويتقاد هذوك الضوا وتصبغ، صافي ندير بيرو هنايا ديالي ودار السلعه. راه اكيد هنا السلعة غتجي لان كاش بلاصه، وهنا الضو يتقاد ويتصايب. ايوا يا اختي الله يسهل الامور. حنا راه كنتسناو في الدراري يجيو باش يبداو les travaux اليوم، باقيين ما جاوش. انا يجيو من قلعه، القلعة بعيدة بساعة ونص من مراكش. هذا غنخليه زوين، غنخليه هذا زوين، صافي. هذا هو المحل البنات اللي غنخدم فيه، هذا هو المحل اللي غناكل منه طريف ديال الخبز. دعوا معايا، دعوا معايا، الله يسهل عليكم جميعا. اللي بغى شي حاجة الله يسهل عليه، ويا ربي ننجحوا في بلادنا كما نجحنا في بلادات الناس، علاش لا؟ ولا البنات هذه غنحيدها، غندير شي حاجة زوينة. شفتوا؟ هذه غنحيدها، ندير inox زوينه. وهنايا قلت واقيلا غندير papier peint، شي حاجة تكون qualité زوينه. شنو بان لكم باش يجي زوين؟ والدروج ما عرفتش واش ندير ليهم غير الزليج، فوق هاد الزليج شي حاجة تكون زوينه. والارض غندير فيها ال gerflex، ولكن شي حاجة حتى هي تكون زوينه. كنت باغا ندير الزليج لهادشي. ها انتم شوفوها، هنايا الزليج وهنايا الزليج، حسبوا ليا 2.5 مليون. بالنسبة لي 2.5 مليون غالية بزاف. غير هنا ها انتم شوفوا، استنى، ها انتم هنا وهنا 2.5 مليون غير هنا، ماشي قدام الباب. قدام الباب راه باقي زوين. تما فكرت ندير هذاك ال faux herbe قدام الباب، لا غير هنا. وهنا 2.5 مليون، بزاف جاتني كثيره، 2.5 مليون غير لهنايا. هنا البنات، بما حنا باللي جرينا هذه، لقينا هنا كاين هاد البليصه هذه، غندير فيها des étagères بزاف وغندير فيها des décorations ولا ندير فيها les bijoux ولا اي حاجه. وهاد البلاصة هذه ندير فيها ال papier peint باش نبقى نصور فيها. Voilà، هنايا نبقى نصور فيها. شفتوا؟ انا نوريها لكم من بعيد. هذه يجي واحد ال coin زوين نبقى نصور فيه وصافي. هنايا l'essayage، وهنايا غندير هذوك سميتو باش ندير الحوايج هنا، ندير الحوايج هنايا، ندير الحوايج هنايا. شفتوا؟ راه كاينين جوج المكانات، حيت راهم جوج ديال les garages. هانتوما ما كاع خصني déjà نبدل ليهم ال facture في سميتي. هانتوما شفتوا، كل كراج بوحدو، كل كراج بوحدو، مفتوحين على بعضياتهم. هذا ما كان البنات. بلي قرب الافتتاح راني نعلمكم هنا في اليوتيوب، ne vous inquiétez pas. ودعوا معايا يا اختي، وهادشي اللي نقول لكم، ونشوفوا ان شاء الله في فيديو جديد. المهم يجي هذا الفيديو خفيف ظريف على قلوبكم. فقط دعواتكم. شكرا لكم، شكرا كاع الناس اللي كيساندوني واللي كيدعوا معايا، ربي يخليكم ولكم بالمثل. اللي دعا بشي دعوه زوينة لك بالمثل، واللي دعا شي دعوه خايبة لك بالمثل. فقط هذا الشيء اللي نقدر نقول لكم. Bisous لكم، ونشوفوا ان شاء الله في الفيديو الجاي.